أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. दो सांस में पढ़ो चारा वाला. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم. عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا. عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. وتتقوا وتصلحوا بين الناس. بين الناس. والله سميع عليم. والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم إدغام है यहाँ पर. ولكن يؤاخذكم بما كسبت. ولكن يؤاخذكم بما كسبت. يؤاخذكم بما كسبت. يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. بما كسبت قلوبكم. والله غفور حليم. والله غفور. غين निकालो. والله غفور. والله غفور حليم. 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 للذين يؤلون من نسائهم تربص. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. تربص 4 أشهر. فإن فاءوا فإن الله فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور حليم. غفور رحيم.
فإن الله غفور رحيم. فإن الله غفور